بسم الله الرحمن الرحيم.
أحسنت أحسنت. بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
شيخ يا أستاذ. والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وَلَتُعَلِّمُونَ اللَّهَ بِدِينِكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عليم. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم يا سلام. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. ما شاء الله. ما شاء الله. يمنون عليك أن أسلموا ما شاء الله. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله
والشمس وضحاها والشمس وضحاها ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها ما شاء الله. والليل إذا يغشاها والسماء